واش la famille، السلام عليكم، معكم رويني vlog في فيديو جديد. هذا الفيديو غتكون شفتوه هو غيكون هو الاخر اللي غادي نلوح ان شاء الله السفيره ديالي في الشمال. انا دابا حاليا جيت العروبية. مورا هذا الفيديو غتشوفوا واحد الفيديوهات اخرين ديال الماكينة واجواء زوينين. انا لقيتني دابا لبست حوايجي، غادي نطلع لكازا. وقبل ما بغيت نطلع لكازا بغيت نعاود لكم story time ديالي كيفاش دوزتها في الشمال وكل شيء. دابا حاليا دابا 10:27 الصباح، باقي الجو زوين. قلت نوض نصور لكم هاد story time، موراها نشد الطريق نطلع لكازا. OK، انا هادشي كامل منوطي هنايا باش نشرح لكم. حنا في الاول كما شفتوا في الفيديو كنا درنا باننا غنمشيو للصحراء، mais ما كتبتش. علاش؟ حيت كان شوية صهد، راكم عارفين كاين الحرارة، وانا ما قدرتش عليها. قلت عيطت لايوب، قلت لي راه زعما راه صعيبة شوية الحرارة، واش زعما كاين possibilité اننا نبدلوها. ويقول لي شوف، قال لي اللي بان لك انت نديرو صافي. وتوكلنا على الله، طلعنا للشمال. ال trajet اللي درنا، بزاف الناس كيسولوني على شنو ال trajet اللي درتو. ال trajet اللي درنا هو اننا شدينا الطريق من كازا للناظور، ناظور دزنا لواحد البحوره، دزنا لكاس العالم كارابلانكا، كنا غندوزو لواحد البحر اخر هاواي ولكن ما قدناش الوقت. طلعنا directement لتوسع، بعد الروادي تقدينا داكشي اللي خصنا، دزنا لتوسرت. توسرت فيها 700 درجه، تعذبنا فيها شوية صراحة، غتشوفوا الفيديوهات déjà، ولكن ما بدناش فيها عاوتاني. طلعنا بدنا الفوق في توسرت، غير هو ماشي في 700 درجه لتحت، طلعنا حتى الفوق حتى ال parking في الطوموبيل وبدنا. موراها شدينا الطريق directement، موراها فقنا وشدينا الطريق الكالاريس، دوزنا فيه تا هو النهير زوين. عاد عاوتاني كملنا طريقنا نيشان للجبهه تما فين تغدينا ودوزنا النهار تما، ماشي دوزنا غير قلت تقريبا تغدينا، بقينا شوية تما. موراها شدينا الطريق directement فين شدونا موالين الوقت، شدونا على قبل الخط المتصل، كنا غادي نخلصوا فيها غرامة ديال 400 درهم وربعه النقاط يمشيو لينا، mais الحمد لله ربي دار فيها تاويل وما خلصنا فيها شي حاجة، الحمد لله ونشكروه. تلاقينا مع ولاد الناس. موراها directement مشينا لواد القنار. واد القنار دوزنا فيه، جينا في الليل بتنا فيه، والغد لي عاوتاني فقنا دوزنا فيه النهار حتى العشية ومشينا نيشان اقشور. اقشور تا هو بتنا فيه، دوزنا فيه الغد ليه كامل. العشية عاوتاني شدينا الطريق الشاون تما فين كرينا ودوزنا النهار، وفي العشية زعما كاين الغد ليه عاوتاني دوزنا فيها الصباح وشدينا الطريق directement لكازا. 100% غادي تقولوا ويلي يا صاحبي ال trajet راه داز دغيا، داز دغيا لظروف. كانوا عندنا بزاف د الحوايج، ايوب كانوا عنده خدمة، انا كانوا عندي شي بلانات، ولد عمي تا هو كان عنده خدمة. donc حنا بغينا نجيبو دوره ونستمتعوا بوقتنا و même temps ما نتعطلوش بزاف. فين ما شدنا الليل كنباتو. الحاجة الثانية اللي كنا غندويو عليها هي المصاريف. OK، المصاريف انا مقيدهم عندي هنا. كيفاش خدمنا حنا في المصاريف؟ خدمنا بواحد الطريقة ديال اللي شدات في السناره يخلص، ولكن نقيد. واش فهمتوني؟ كنا مثلا درنا واحد ال note، انا اللي كنت مكلف بها مثلا، ها هي. المهم كاين هنا عندي امين، ايوب، عبدو وانا. اي حاجة خلصناها قيد حتى الاخر وكتقسم على ثلاثة. واش فهمتوني؟ لا مازوت لا كرا لا كلشي ماكله اللي شداتو الصناره كيخلص، ولكن من بعد كنقسموا على ثلاثة. هذا هو ال système اللي كنا درنا. المصاريف شحال تقامت علينا؟ تقامت علينا قل من 3000 درهم. حنا بثلاثة لمدة 7 ايام، قل من ثلاثة بمازوت ديالنا بكلشي، قل من 3000 درهم، تقريبا شي 850 درهم للواحد ولا شي 900 درهم للواحد. واعرة ومزيانه. غير هو كيلعب الطوموبيل، كتلعب دور كبير في هادشي. الطوموبيل كتلعب دور كبير. هو ال trip حلاوته طوموبيل صراحة، ما نكذبوش على الله، فهمتيني؟ حيتاش بلا طوموبيل كتعذب، vraiment كتعذب وكتبقى تسنى. دابا انت كنتي بوحدك ولا كنتو جوج، خصكم تسناو تتجمعوا البلايص، وديك البلاصة ما كيمشيش ليها قليل اللي كيمشيو لها. donc هنا فين كاين ال plan، كاينه الثغرة. الا ما كنتوش غتجيو équipe ديال 4 ولا 5 الناس، حبذا تكون 5 ولا يكونوا 4 الناس، كتكون زوينة. لا 4 مازال شي مازال 4 وبقى خاصكم بلاصة تشاركوا فيها ب4 وتجي مزيانه. ولكن الا كنتو جوج صعيبة بزاف. واش فهمتوني؟ هادشي هاد المعاينة جربتها العام اللي فات وحسيت بها vraiment ديال بصح. هاد العام حسيت بالفرق، حسيت بالراحة، فهمتوني؟ وعجبني الحال هاد العام، vraiment عجبني الحال، فهمتوني؟ عجبني الحال ديال بصح. الحاجة الثانية الايجابيات والسلبيات ديال هاد ال trajet. OK، ايجابيات صراحة بزاف زوينة. هي ان ايوب صراحة واحد الحاجة، ايوب من احسن الناس اللي سافرت معاهم، كان عارف شنو عليه كلشي وكيسوق تبارك الله، vraiment كيسوق شي بلايص خايبين. باش نقول لكم واحد الحاجة، لما كاينش عندك permis déjà يعني تاقن شاد راسك كتعرف تسوق مزيان، غير نسى وحق الله، vraiment هادشي غتقلبهم تما كاين، حيت كاينه شوية العذاب، كاين شوية الطريق، كاين شوية كاين فهمتيني، كاين شوية الفيراجات خايبين. كاينين بزاف الايجابيات. السلبيات نقدر نقول لكم حاجة واحدة اللي حاولوا ما ديروهاش، حاولوا تختاروا صحابكم اللي تمشيو معاهم، vraiment حاولوا تختاروهم ديال بصح، حيت الصاحب بصراحة ما كتعرفوه حتى كتسافر معاه، تما فين كتعرف صاحبك ديال بصح. تما فين كتعرف شنو كاين. Donc حاولوا تختاروا صحابكم اللي تخرجوا معاهم باش ما يحروهاش عليكم. ال trajet الجاي الدراري ان شاء الله فين غادي يكون؟ نواحي بني ملال، والله ما عرفتش سميتها. المهم كاين واحد الطوموبيل حمراء وكذا، ديك الاجواء زوينين، هذوك هما اللي غادي النواحي ان شاء الله اللي غادي نمشيو ليهم المرة الجاية باذن الله. موراها directement غادي نمشيو ان شاء الله للصحراء. هادشي كنقول لكم خاص غير تكون الفلوس. الا كانت الفلوس انا راه من غدا مسافر عاوتاني، انا ما عنديش مشكل. العائق الوحيد اللي كاين هو الفلوس، وحنا دابا كنجمعوا فيها. ها واخا راه قد ما بقيتي كتجمع فيها بزاف قد ما غتجمعش ليك. انا صراحة من الناس اللي كيحاول يعيش، ما كيحاولش يصرف، ما كيحاول زعما كاين يجمع فلوس. اما انا كنصرف، انا انسان كنعيش، فهمتوني؟ حيت عارف راسي نقدر نموت غدا، نقدر نموت بعدو، عارف هاد العقلية ما عندها فين توصلني. mais كنقول واحد النهار ان شاء الله غادي يسر لي الله ان شاء الله. راه ماشي ما كنجمعش فلوس، يعني راه ما كنقدرش كن investir، فهمتوني؟ كن investir، كتجمع عندي فلوس شويه، خصني نمشي نشري تليفون، خصني نمشي نشري كاميرا، خصني نمشي نشري كذا. Donc انا كانسان كن investir، عمرك تلقى عندي يعني مجموعة عندي تاكا، فهمتوني؟ انا موطور ما قادرش نشري حيت ما قادرش نجمع ليه فلوسو، واش فهمتوني؟ هذا هو ال problème اللي فيا، وان شاء الله غادي يكون الخير هنا القدام. ان شاء الله غادي نبداو نقادو بزاف الحوايج زوينين. المرة الجاية نهزو واحد منكم نديوه معانا يسافر معنا. Vraiment والله غادي شي قد ما تيسرات كثر قد ما ان شاء الله غادي كاملين غتيسر علينا ان شاء الله باذن الله. قد ما vraiment والله ان شاء الله باذن الله باغي ندير بزاف الحوايج، خاصني غير ديك الدفيعه، وديك الدفيعه ان شاء الله غنديرها لراسي. كلشي اجواء زوينه، والله vraiment انا فرحان حيتاش كنحس براسي قربت نوصل لداكشي اللي كنت باغي. واخا انا ضيعت عام دابا من القراية ديالي، ما درت فيه والو، ما صورتش فيه des vidéos، ما درت فيه والو، ولكن كنت ما ندمش عليه. علاش ما ندمش عليه؟ علاش؟ حيت درت فيه بزاف الحوايج تعلمتهم، فهمتوني؟ قدروا يكونوا ما بانوش عليا، قدروا يكونوا ما يعني ما بزاف الناس ما غيشوفوهمش، ولكن انا تعلمتهم بزاف الحوايج. خدمت في خدمات زوينين، تعرفت على الناس زوينين في دوك الخدامي، فهمتيني؟ Donc وبزاف الخدامي انا انسان ما كنتشبتش في ديال الناس، ضروري خاص ديالي، فهمتوني؟ لهذا انا فكرت شنو هي احسن حاجه، شنو هي ابسط حاجة نقدر نبدا فيها دابا وتكون ديالي ما يتحكم فيها حتى شي واحد، هي يوتيوب. يوتيوب ديالي غنقدر ندير فيه des vidéos ديالي، ما غيقدرش يبقى يقول لي هذا شنو ندير وشنو نفعل وشنو ندرك، هو يوتيوب. لهذا انا بديت فيه بين ما تيسرات الامور وندير شي projet ديالي ان شاء الله ويكون خير. كاين ما تنساوناش des commentaires زوينين الدراري، الله يرحم. انا بعدا اقسم بالله كيعجبوني les commentaires ديالكم، قد كان ايجابي ولا سلبي كنحاول ناخذ منه غير داكشي الزوين، اما داكشي الخايب كنحاول نخليه ما ياثرش عليا. وان شاء الله غادي يكون الخير، وتهلاو ليا في راسكم. نشوفكم في الفيديو الجاي اللي غادي يكون في حصيده.